Salut من هلا حملة Salut من حملة من حملة دفا. Thank you. السيدة الراقية سعادة الوفا النائب بولا يعقوبيان. نعم. وعدت ووفيت. وهيدا نعم. جون سينا، شو بتقول لها من كلمة؟ عكار لهون وما خلونا نطلع الا ما نفول الكاميون على الاخير، على البوز، من الثياب لفرش لتغذيه لكل شيء. اي حدا قاعد بعكار بيعوز لاي شيء يرجع التواصل معنا. و thank you لحمله دفا وللسيده باولا يعقوبيان يلي ما عم تخلي ولا منطقة الا ما عم تلبيها. Thank you كثير لها. يعني انا ما كذبت لما قلت السيدة بولا يعقوبيان عم بتساعد على 10452. 100%. صح. هيدي الانسانة بحق لها تكون رئيسه جمهورية لبنان لانها وحدت الطوائف. يا ريت يا ريت. ما فرقت بين مسلم بين مسيحي. حملة دفا مفتوحة لكل هلا ليكم الناس. الكاميون كله عم يتعبى ويعطيهم الف عافية. شوفوا الشباب هيدي من كمان حملة كلهم دفا. سوا. شوفوا جايين من عكار تياخذوا المساعدات من حملة دفا، ما سألتهم. وهيدا جون سينا بتعرفوه ما بيكذب وما بيجامل حدا. لا لا، ما تبعوا لا مجاملات ولا تبعوا شيء، يعطيها ولا ألف أنا ألف بجامل. عافية، لأنه لبانا طلبنا منها ولبت النداء دغري. مش قلت بس أنت. بتنزلوا فورا عم لكل تنزل. المناطق، أي شخص عم يطلب منا أي شيء عم دغري. تنزل بسيارتها تبرم على العالم، وهي صح. الوحيدة اللي ما سافرت وتركت الشعب، السيدة مزبوط. بولا يعقوبيان. يعطيها ألف ألف عافية. فكل الحب Thank you لك لها. ومشكورة على كل شيء. شكرا لك.